السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خل نشوف هذا الفيديو ونعلق عليه. ارفع الكبنك. يعني بس بطني. ايه. النص كلش عندك دهون الموجود حاليا انت. زين، انا عندي خلفيتي مقصوصة من ورا، هيك مقصوصه، يعني مو دائريه. تمام، واني حاضي يكون عريض، okay، بس انه انا اريد بس شوية puff شويه، تمام، بس تعديل puff ويكون من الجوانب. احترم نفسك لهنا وبس. اذا ماكو حكومة تردك فاكو شعب حر يحط لك حد. شنو معناته تروحين للخارج، تروحين بعض المراكز وتطلعين الباسك وتطلعين الكبنج وتطلعين وانا خلفيتي وانا مدري شنو؟ شنو هاي القذاره؟ منين جايبتها؟ اعرف بيش دايحه، وادري بيش بالمناهي رابية، وادري بيش راقصه. هذا شأنك وهاي حريتك، بس مال تطلعين برا وتندعين انت عراقية وتمثلين العراق ومدري شلون وتجيبين والفنانه والراقصه العراقية ويقدمونك وتطلعين الباسك وتطلعين صورتك وتطلعين خلفيته ريتها مقصوصة وريتها مدري شنو. شنو معناتها هسه هاي؟ منين جايبه هاي الطهارة؟ مو هذا بلد العراق طينا عليه دم وشهداء ونجمل بصورته ليل ونهار، نكرم ونسوي وبالزياره الاربعينيه وبلعبه الطوبه نريد نجمل وضع العراق باكمله. تطلعين انت الدايحه بنت الدايح وتطلعين انا خلفيتي وانا هيك وانا هيك. ندعو وزارة الداخلية ان تحط حد لهاي الجرابيع النكسه العفنه. كافي، شنو هاي الطهارة؟ منين جايبته؟ غير عيشه هاي نكسه. سوي شغلات انت وياهم بالغرف المظلمة، ما لنا علاقة. هذا التصوير الفاضح شنو معناته؟ شنو هاي الفضايح النكسه اللي جاي تسوينها قبال الاعلام ويصورون بيك؟ راح مراكز ايرانية مال تجميل، نفخ وشد ومدري شنو، وانا خلفيتي وانا شنو هاي القذاره؟ منين هاي تربيتي؟ شنو؟ انت من يا ملة؟ مالك اهل؟ ما عندك دولة تحط لك حد؟ ندعو الاستخبارات والامن الوطني والمعنيين ان يلقون القبض على هاي. ما صايرة، والله ما صايرة بالقران. شنو هاي الافعال هاي النكسه العفنه؟ كافي، بلد مطي شهداء وبلد بي أئمة وبلد بي قيم وأخلاقيات ومضايف وعشاير. شنو هاي الشغلات هاي العفنة النكسة؟ ما أعرف، ما عندي توصيف لها. علني علني دعارة علني. كافي كافي كافي. تعرفين شنو كافي؟ رقصتي ما تدخلنا بيك، سويتي شغلات ما ادري وين ما حكينا بيك، كل شي سويتي، بس ما صارت علني علني علني. بعد تطلعين الباسج وتطلعين مش تسوين علني، ما يصير. شوية شوية يعني اخلاقيات، كل شوي الى اخلاق، كل شوي الى اخلاقيات. هاي طرقعه. ما اذا ما اعرف، اذا لا تخافين من الله، لا تخافين من الحكومة، لا تخافين من المجتمع، لا تخافين على سمعتك، كل شيء ماكو. فما اعرف دور وزارة الداخلية وين؟ عمي المحتوى الهابط الخابط وينكم؟ هاي شنو جاي بعد قدامك جاي يسوي؟ طلع الباسه وتسولف بهيك وتجيب هيك وتحط هيك، شو التانون بيها؟ شو معطلكم؟ طرقاعه سوداء هاي والله.